بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام على الجميع، رحمة الله وبركاته. أول تقدم بجزيل الشكر إلى الأخوة في مرجعية قبائل حضرموت على رأسهم الشيخ عبد الله بن صالح الكثيري، أشكرهم على هذه الدعوة التي نتمنى أن نخرج منها بما نعمل ولو جزء مما نعمل. ثاني حاجة، النقطة الثانية اللي هي غزة، مثل ما تكلموا الجميع عنها لا نغفلها، وما يتعرضوا له أخواننا في غزة هناك من حرب إبادة، ولكن هذا وضعنا المخزي والمزري كقادة، لكن كشعوب الشعوب متفاعلة 100% مع غزة وما يتعرضوا لها ثاني شيء تكلم على المجلس الوطني، فهذا عملنا الوحيد وهو المتبقي اللي نبني عليه آمال كبيرة جدا لتوحيد الصف. فكثر المكونات في حضرموت أصبحت أكثر من المواطنين، ولكن للأسف كل ما بدأ مكون وعقدنا آمال عليه يخيبها الأفعال. قامت الحراك وقام الهبة وقام كل المسميات هذه، لا أخص حد بالضبط، ولكن أنا لا ألوم القيادات فيها، ولكن ألوم جهات تحاول حرف مسار التوجه، ولكن النوايا موجودة لدى جميع أبناء حضرموت لتوحيدها وتوحيد كلمتها. ثاني حاجة اللي أطلبه من الأخوة في المجلس الوطني وفي من تصدروا المشهد خلال 3 عقود ونيف، أن يغادروا حب الذات وترك المجال مفتوح لهم وللوجوه الجديدة، وهذا يعني تغذية لهم ودعم لهم واستشارتهم لا نستغني عنها، وخبرتهم لا نستغني عنها، ولكن شوية يعطوا نفس لأخوة الشباب مثل ما تكلم الأخ الدكتور فرارة في العمل إلى جانبهم في مجلس حضرموت الوطني. قامت الهبة على أساس أن احنا محافظة نفطية وحقنا مثل ما هذا ما بيكون إلا بتكاتف الجميع كأعيان وقاعدة شعبية للمحافظة مع السلطة. إذا ما في انسجام وتناسق بين الطرفين وما مارب عنا ببعيد. حولوا كل المحافظين ولا زحزحوا العرادة، رفعوا كل المشتقات النفطية ولا رفعوا ريال في مارب. احنا رفعناه أكثر مما كنا ندعو تخفيضه، ارتفاع إلى 25,000. هذا للأسف يعني انحراف مسار الهبة. فأنا أرى أن أملنا في المجلس الوطني وقيادته ما نبغى اسم مناصب، يعني منصب إذا كان بتعطونا منصب رئيس المجلس وبأجلس به في بيتي ما أقدر أوجه مدير إدارة، إيش الفائدة من المسميات؟ إذا كان المسميات يعني بتعمل لنا شيء، احنا مع المسميات لكن ما بتعمل لنا شيء. إذا ربطنا ووثقنا السلطة التنفيذية مع الدعم المجلس الوطني، أنا أرى أن يكون المحافظ رئيس للمجلس، لأنه بيحرج أولا حاجة في
قراراته واحنا دعمنا له ندعمه. الوكيل في الوادي نفس الشيء، لأنه قراره بينفذ على أي واحد، لكن إذا أخذها أي واحد ثاني ما بيعمل لها أي شيء، وبتكون مصير المجلس الوطني كمصير المكونات الثانية. ما سووا شيء، لا قارة هبة ولا مؤتمر جامع ولا حلف ولا مرجعية، مع احترامي للجميع، يعني كعمل تنفيذي ما يقدر، ما عنده الصلاحيات القانونية أنه يتخذ هذه الإجراءات. هذا ما يعني عندي باختصار، وعفوا إذا أطلت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.